عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 763 ونحن في كتاب الحج. ونكمل الحلقة السابقة في موضوع الملكية أساس التحريف الشيطاني في الحج. يعني الذين يتصرفون كأنهم يمتلكون البيت الحرام. احنا هنلاحظ حاجة، يعني هنناقش الموضوع ده من وجهة نظر أخرى. إن ربنا سبحانه وتعالى في بيته الحرام ضمن الماء اللي هو أصعب شيء. يعني أنت لا تستطيع أن تستغني عن الماء يوما، وأوجب على من يأتي للحج أن يأتي بالهدي. بالتالي يعني هو سيأكل لحما ويطعم غيره القانع والمعتر، وبالتالي الناس بتيجي معاها فلوس ومعاها متاجر ومعاها هدي ومعها حيوانات أخرى. إذن هنا بقى ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فزودتم من عرفات. هنا ده الفضل بتاع ربنا سبحانه وتعالى، يعني إن الناس بيكون في رواج في التجارة إلى آخره. ربنا قال يعني ليشهدوا منافع لهم واذكروا اسم الله في معلومات على مزخرفهم من بهيمة الأنعام. وقال يعني يا لزم أن تحلوا شعار الله ولا شعار الحرام والهدي والقلائد ولا أمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا. إذا هنا بقى التجارة موجودة ومتاحة وفيها رواج إلى آخره. فربنا سبحانه وتعالى ضمن أوجب الأمن وضمن الماء وفي طعام بيأتي وفي رواج تجارة. بعد كده يعني إيه بقى المطلوب ممن يقوم على خدمة البيت الحرام؟ لأن في حاجة تانية مهمة جدا، إن الله سبحانه وتعالى امتن على قريش اللي كانت موجودة في وقت نزول القرآن وقبله قائمة على البيت الحرام. امتن عليهم يعني يعني أطعمهم من جوع وأمنهم من خوف، ورحلة الشتاء والصيف والتجارة. وقال يعني أولو نكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا، الآية 57 سورة القصص. فإذا ربنا أغناهم، مش بس يعني أغناهم، لا أغناهم وجعلهم يعيشون في أمن هم والقوافل بتاعتهم. وده كله عشان خاطر يعني لا يستغلون الحجاج، لكنهم استغلوا الحجاج. يعني فرضوا عليهم بقى ان هم لابد الحجاج ان هم ياكلوا من متاجر مدينة مكة، وفرضوا عليهم ان هم لابد يشتروا الهدي من عندهم، وفرضوا عليهم ان هم حتى الثياب اللي جاي بثياب يقلعها ويشتري ثياب للإحرام من متاجرهم، وإلا يطوفوا عريانا. وإذا كان معه أكل جاي به لازم يحرقوا. وابتدوا يستغلوا الحجاج. ده بقى بيعتبر كفر، لأنه تحكم في بيت الله الحرام الذي جعله الله جل وعلا للبشر جميعا سواء، العاكف فيه اللي قاعد مقيم والبادي الذي يقطع البوادي يأتي إليه. هنا البشر كلهم سواء طالما مسالمين. لكن حين يكون المعتدي نفسه بقى هو المسيطر على البيت الحرام، دي بقى مشكلة كبيرة قوي. يعني حين يكون الحرامي هو المطالب عليه حفظ الأمن. طب ما هو ده حرامي. يكون القاتل هو المطالب عليه بحفظ الحياة، حق الحياة، ويكون هو اللي بيقتل. فهنا بقى يعني شغل الشيطان يعني استغفر الله العظيم. يعني احنا قلنا ان انت تمارس الحرام، ممكن تمارس الحرام بره، لكن تمارس الحرام في بيت ربنا، لكن يعني تزاحم ربنا في ملكيته لبيته. ربنا سبحانه وتعالى كما قلنا هو يجعل كل هذا اختبارا. الصلاة اختبار، تصلي أو لا تصلي، الزكاة المالية اختبار، يعني تتصدق أو لا تتصدق، تحج أو لا تحج. حين تحج هل تتمسك بالأوامر والنواهي يعني بالشرع اللي ربنا قاله ولا لا؟
لكن الاختبار الأكبر هو للذي يقوم بخدمة الحجاج. هل ينفذ شرع الله أم أنه يقتنص بيت الله لمصلحته؟ فمن هذا الاختبار ده ربنا يعني عمل حاجة مهمة جدا، اللي هو جعل له رزقا يأتيه بدون الحاجة إلى استغلال البيت الحرام. وده اللي كان موجود في مكة، يعني وقت نزول القرآن أو نزول القرآن، إن هو يجب عليه ثمرته كل شيء. واستمر هذا في عصر الخلفاء، إن مكة بيجيها رواج وبيجي لها كذا وبيجي لها كذا، حتى القافلة التي تأتي في الحجاج يعني تثير طمع القبائل وتغير عليها بسبب أنها محملة بأموال ومحمرة بتجارات وبحيوانات للصيد إلى آخره. فكانوا يعيشون في رغد، حتى في أيام الضنك التي يعني كانت تعتري الناس في العصور العثمانية الفاطمية إلى آخره. يعني نفس الاختبار موجود دلوقتي. ربنا سبحانه وتعالى من على آل سعود بالبترول، يعني مش محتاجين ان هم ياخدوا فلوس من الناس، لكنهم بياخدوا فلوس من الناس. هنا بقى نتذكر قوله سبحانه وتعالى: ألم تر الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار. ربنا اداهم نعمة القرآن فعملوا الأحاديث، وابن تيمية وابن عبد الوهاب وابن عبد الحازم حافظ والكلام ده. ربهم اداهم نعمة البترول فحولوه إلى كفر يعني يقتلون به البشر كما يحدث الآن. هم الذين خربوا العراق وخربوا سوريا، وحاليا يخربون ليبيا، يعني ينشرون الفساد. وطبعا لا ننسى موضوع اليمن، يعني بدلوا نعمة البترول كفرا. ربنا قال: وحلوا قومهم دار البوار، أي سيأتيهم دار البوار في الدنيا، وبعدين في الآخرة جهنم يصلونها وبئس القرار. وبعدين يعني يستخدمون هذا في سيطرتهم على البيت الحرام كما يعني قلنا. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم العظات القرآنية وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. في موقع أهل القرآن يعني لمن يسأل معلقا يعني نرحب به قارئا في موقع أهل القرآن، فيه آلاف المقالات والكتب والفتاوى، فيعني نحيله إلى هناك. وأهلا وسهلا بكم وعليكم السلام.